Salut à tous et salut à toutes, salut mes chers élèves, j'espère que tu connais au top Inch'Allah. Merci premièrement de me rejoindre à cette nouvelle vidéo dans laquelle nous allons continuer Inch'Allah Ta'ala la scène de la nourrice et d'Antigone. Donc la séance اللي فاتت اللي درنا في اللايف ان شاء الله كنا قرينا لا باج 14 et la page 15 وقلنا بان أنتيغون دخلات مع 4 الصباح للقصر ولقات لا نوريس ناعسه في قاتها لدرجه ان أنتيغون كانت خارجه لا كومباني فسولتها لا نوريس شنو قالت لها انا خرجت غير باش نتنزه. لا نوريس ما عجبهاش الحال دونك علاش لانها كانت كدير الدور د المربيه والام ديالها ديال أنتيغون كانت موصياها على أنتيغون وعلى البنات ديالها اللي هي أنتيغون وإسمان قبل ما تموت. دونك بقينا فين قالت أنتيغون tu crois que si on levait comme cela tous les matins ce serait tous les matins aussi beau nourrice d'être la première fille dehors. يعني لا نوريس كتقول لها كتشتمها وكتحاول تبين لها بان داكشي اللي دارت راه ماشي هو داك، ولكن أنتيغون كتمشي وكتهضر في شي حوايج وحدين اخرين. لا نوريس شنو قالت ليها؟ لا نوي سيتي لا نوي et tu veux me faire croire que tu as été te promener. قالت لها راه الليل، وهي أنتيغون كانت كتحاول تقنع لا نوريس بانها خرجات غير باش تنزه، ولكن في الاصل أنتيغون في هذه الوقيته خرجات باش دير الدفن الاولى، هي الخرجه الاولى ديال أنتيغون باش تمشي تدفن الاخ ديالها اللي هو بوليناس. دونك باش جاوبتها لا نوريس قالت لها لا نوي سيتي لا نوي هذا الليل وانت شنو كديري تي فو مو فير كروار. دونك قلنا لا سيونس د اللايف بان فير كروار شنو هي الاقناع، وانت كتحاولي تقنعيني بانك خرجتي تنزهي. مونتوز كيسكو سافو دير مونتوز هي كذابه. دونك دائما الدراري دائما البنات نحاولوا ناخذوا الفوكابولير. دونك مونتوز هي كذابه. دو فيان تو فين كنتي، وغادي نقلبوا لا باج باش غادي نكملوا ان شاء الله تعالى. دونك أنتيغون باش غادي تجاوبها فين كانت هنا لا نوريس كذبات أنتيغون على اساس انها ما مشاتش باش تنزه. نشوفوا شنو غادي يوقع من بعد. دائما بلا ما نوصيك الحبيب بلا ما نوصيك لاله الشريفه جيبي أنتيغون ديالك باش تبعي معنا باش تاخدي جميع لي فوكابولير وجميع النقاط اللي هما تري امبورطون. يلا الدراري أنتيغون شنو قالت لها؟ ان ايترونج سورير بواحد الضحكه اللي هي اترونجي يعني برانيه عليها الى اخره. سي فغي سيتي انكور لا نوي، قالت لها بصح كان مازال الليل. اي il n'y avait que moi donc toute la campagne a pensé que c'était le matin. قالت لها ايه بصح راه هو كان الليل. et il n'y avait que moi وما كان حتى شي واحد من غيري donc toute la campagne في القريه باكملها، او نقدروا نقولوا عليه الريف اللي كان مجاور لو بالي اللي كان في تاب اللي هي مملكه تاب. la campagne a pensé que c'était le matin. قالت لك ما كاين حتى شي واحد في لا كومباني اللي كان كيفكر بانه الصباح. دونك أنتيغون كانت كتفكر بانه جا الصباح، ولكن لا بليبار دي جون كي سو تروف دون لا كومباني شنو كانوا كيظنوا؟ قالت أنتيغون قالت لا نوريس بانهم كيظنوا بانه الليل. سي ميرفايو يعني شي حاجه هائله واعره. نوريس كتهضر مع لا نوريس. جي كرو او جور لا بروميير اوجوردي. شنو قالت لها؟ جي كرو كيسكو سافو دير جي كرو؟ سي لو فيرب كروار مصرف لنا في الباسي كومبوزي، ودائما التلاميذ اللي يحضروا معايا لا سيونس ديال لا كونجيغيزون راه فاهمين هاد المسائل. قالت لها كنت انا كنظن بانه راه اوجور لا بروميير اوجوردي، يعني في الاول ديال هذا النهار ظنيت بانه النهار. لا نوريس باش تجاوبها دونك شوف الأنتيغون فين كتهضر ولا نوريس جالسه كتحمق غير مع راسها. شنو قالت لها لا نوريس؟ في لا فول. قالت لها انت غتحماقي جو لا كوني انا عارفه هذه شنو هي لا شونسون. قالت لها انا عارفه هذه الاغنيه. يعني علاش بالضبط قالت لها هذه الاغنيه حنا غادي نفهموا واخا. جي ايتي في افون توا. قالت لها حتى انا كنت بنيته واحد النهار. يعني مثلا داك الهضره اللي غادي تجي تقوليها لي وبانك ما خرجتيش
لشي غرض من غير انك تنزهي، حتى انا راني كنت واحد النهار بنت بحالي بحالك، دونك داك الموسيقى وداك الموال اللي غادي تحاولي تقوليه لي دابا انا راني كنعرفو، بلا ما تحاولي تكذبي عليا وبلا ما تحاولي توريني بحال هذا المعنى هذا. دونك هادشي علاش قالت لها لا شونسون بالدارجه ديالنا لا بغينا نفهموها، بحال اللي كيجي عندك كنقول لك بارك عليا من داك الموال حتى انا راني درتو، يعني داك الجامع اللي انت اللي داك العين اللي كتشرب منها راه انا اللي صوبتها. سي بون جي ايتي في افون توا، حتى انا راني كنت بنت بحالك. اي با كومود، زيد اي با كومود نون بلو، ولم اكن سهله بالمره. كومود هي واحد البنيته اللي كتكون سهله، يعني هي كتقول بان لا نوريس حتى انا فاش كنت في الشباب ديالك ما كنتش سهله بهاد الدرجه اللي كتخيليها. سي بون الدراري نكملوا. مي دور تيت، مي دور تيت كوم توا، ولكن كيسكو سافو دير دور هي عنيده، ولكن كنت عنيده الراس كوم توا. دائما الدراري هنا عندنا كوم، اذا عندنا واحد لا فيغور دو ستيل اللي هو لا كومباريزون، سطروا عليه كوم توا، يعني قارنات راسها بمن؟ قارنات راسها بانتيغون، يعني قالت لها حتى انا راني كنت دور كوم توا. نو deviens-tu mauvaise، فين كنتي ايتها الشريره، يعني فين كنتي خرجتي؟ أنتيغون سودان غراف، نو با موفيز، قالت لها لا انا ماشي شريره. باش تجاوبها لا نوريس tu avais un rendez-vous، قالت لها tu avais، واش كان عندك شي موعد؟ دي نو بوتيتر، قولي لا غالبا، يعني انتي نورمالمون شكات بانها راه عندها واحد الغونديفو. اونتيغون باش تجاوبها دوسمون، يعني بواحد الهدوء وبواحد سميتو، وي جافي ان غونديفو، كان عندي واحد لا غونديفو. دونك لا نوريس شنو قالت لها؟ tu es un amoureux، قالت لها tu es un amoureux، يعني واش عندك شي حبيب؟ اونتيغون من بعد واحد شويه ديال السكات، هنا عندنا ديداسكالي هذا، من بعد واحد شويه ديال السكات باش تجاوبها اونتيغون قالت لها وي نوريس، وي لو بوفر جي ان امورو، قالت لها نعم مربيه، نعم لو بوفر يعني المسكين، كتهضر على شي شخص اللي هو مسكين اللي هو امورو. دونك تخيل معايا واحد السيده اللي هي نقدروا نقولوا عليها واحد لا برانسيس اللي مربيه في واحد لا فامي اللي هي غويال، وخرجات مع 4 الصباح، وفين مشات لا كومباني. لا نوريس ما على بالهاش بان انتيغون، ركز على هذه المعلومات مزيان، لا نوريس ما على بالهاش بان انتيغون راه خرجات باش دير المحاوله الاولى ديال لونتيرمون دو سون فخير ديال بولينيس، ولكن انتيغون علاش قالت لها وي؟ بانني كان عندي واحد لو رونديفو امورو، باش ما تبينش ليها بانها خرجات باش انها دير المحاوله الاولى اللي كانت فاشله باش انها تدفن خوها. سي بون لا نوريس من بعد ما قالت لها وكذبات عليها انتيغون بانها راه عندها واحد لامورو، باش جاوبتها اكلات، يعني غوتات. هنا غتفرقع عليها، شنو غادي تقول لها؟ سي دو جولي، سي دو بروبر، قالت لها هادشي مزيان، هادشي مزيان. وشنو كتقول لها؟ سي دي جولي، يعني بحال اللي كتستهزئ بها، بحال اللي كدير لها واحد لي غوني. هنايا سي بون عندها واحد لي غوني. سي دي بروبر هادي شي حاجه خاصه. توا لا في دان غوا، انتي البنت ديال الملك، دونيفو دو مال. هنا الدراري عندنا واحد لانافور، هنا راه عندنا واحد لانافور. علاش؟ لان هذه الكلمه الاولى دائما جاينا في الاول، هذه كامله كتعاود، دونيفو دو مال، يعني كيسكو سافو دير دونيفو دو مال؟ هي يعني تكبد، بحال نتكبدوا العناء. اضرب انت تماره مثلا، بحال ما كيفاش كدير لها انت شي خصله ولا كدير لها شي خصله، يلا واضرب عليهم تماره في التالي يردوا عليك الهضره. دونيفو دو مال يعني تكبدوا العناء ديال التربيه ديالهم، وتكبدوا العناء ديال انك تحافظ عليهم وتحافظ على الشرف ديالهم. او ميم طون كنحصلوا انتيغون خارجه مع 4 الصباح باش تلقى واحد لامورو. دونك لا نوريس ما تقبلاتش هاد الهضره. دونك elles sont toutes دو نيفو دو مال بور لي زيلوفي، يعني تكبدوا العناء. يلا هو تكبد العناء اسيدي باش تكبرهم وباش تربيهم الى اخره. وفي التالي شنو غيديروا؟ elles sont toutes les mêmes، هما كاملين بحال. tu n'étais pourtant pas comme les autres، انت راكي ماشي بحال الناس الاخرين. ودائما هنا عندنا كوم، هنا قارنتها بلي زوتر، دونك عندنا واحد لا كومباريزون. toi
اتاتيفي توجور دوفون لا كلاس. انتي اللي كتسرحي اتاتيفي هي كتسرح الشعر ديالها، يعني كتوقف قبالة المرايه وتجلس تشرح ديال التسريح ديال الشعر ديالها. سي بون الدراري. اتاتيفي توجور دوفون لا كلاس. لا كلاس كتقصد بها هنا هي لا ميغوار، هي لا ميغوار، هي المرايه. اتو ماتر دو روج او ليفغ، يعني وكديري لو روج على ليفغ هو احمر الشفاه. سي بون. زيد اشيرشي اسكون تو رومارك، واش فين عمرك حبيتي انك تلفتي الانتباه. اشيرشي يعني تبحتي، اسكون تو رومارك يعني الناس باش يلاحظوك، يعني البنت لا بغات انها تلفت الانتباه كتلبس مزيان، كتمشط شعرها، كدير لو روج او لافغ يعني احمر الشفاه، هي قالت لها هادشي انت ما عمرك درتيه. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا واحد لونيميراسيون الدراري، ركزوا معايا نشوفوا واش كاينه. اتاتيفي، ركزي معايا، عندي هنا عندي هنا تاتيفي، زيد te mettre، زيد chercher. دونك عندي هنايا عندي اتاتيفي، عندي te mettre. هنا شنو عندي الدراري؟ عندي واحد الباراليليزم. شنو هو الباراليليزم الدراري؟ ركز معايا. هي في الوقيته اللي كنلقاو واحد جوج ديال الجمل اللي فيهم نفس التركيبه ديال الغرامير. سي بون بلاتي علينا الدراري باش نلاحظوا بان هنا راه ما عندناش نفس سميتو باش ما تمشيش غلط. دونك تمشي تلقى هذه المساله هذه وتقول هذه باراليليزم، هنا راه ماشي باراليليزم، انا جمعت لك بنص. دونك غير باش نوضح لك شنو هي الباراليليزم، هي فاش كتلقى جمله مور جمله بحال العربيه كنلقى فيها فعل فاعل مفعول به، حتى الاخرى كنلقى فيه فعل فاعل مفعول به، ولكن هنا لقينا فعل فاعل وما لقيناش موراه مفعول به. عندك تمشي تقول في هذه المساله. دونك هنا شنو غادي يكون عندي اللي انا كنهضر عليه؟ اتاتيفي. دونك هنا كاينه اونيميراسيون، ها الاولى، ها الثانيه، حد سميتو، ها الثالثه. دونك عندنا واحد لونيميراسيون. Combien de fois je me suis dit، شحال من خطره خصني نقول mon Dieu cette petite، هذه الصغيره elle n'est pas assez coquette، راها ما مدلاش مزيان، يعني هذه راها كوكات هي مدلله. توجور افيك لا ميم غوب ايمال بينيي، يعني هاد البنيته هذه ما مدلينهاش حنا بزاف، او ميم طون هي ديما لابسه واحد الغوب وحده وشعرها ما مشوطش. دونك كنقولوا مال بينيي. مال بينيي هو واحد المشيطه ديال الشعر اللي الشعر ديالها غير مسرح. لي غارسون ne verront qu'une semaine، يعني الدراري ne verront aussi le verbe voir، qu'une semaine يعني الناس ما غيشوفوش الا اسمان avec سي بوكليت. qu'est-ce que ça veut dire بوكليت؟ هي الشعر ديالها مبوكل، يعني داك لا فاصون باش دايره التسريحه ديال الشعر ديالها انه مبوكل. البنيتات راهم كيعرفوا هادشي كيتسمى بوكليت. et ces rubans et ils me laisseront sur les bras. Très bien. Qu'est-ce que ça veut dire les rubans؟ les rubans الدراري هما ديك اللعبات اللي كيديروا في العنقاس بحال البابيون. سي بون. ils me la laisseront sur les bras، وكتخليهم فين؟ sur les bras، على اليدين ديالها. bien tu vois، واش شفتي؟ tu étais comme ta sœur. هنا عندنا comparaison. شحال د الكومباريزون عندنا هنا؟ tu étais comme ta sœur. et pire encore hypocrite. دونك قالت لها انت دايره بحالك بحال اختك. وي كياس ان فوايو، شكون هو هذا اللي مشيتي تلاقايه؟ شكون هو هذا ان فوايو؟ كيسكو سافو دير فوايو؟ واحد السيد اللي زقاقي، واحد السيد ولد الزنقه. ما يمكنش هي بنت امير بنت لوروا، جو ميكسكوز، هي برانسيس اميره بنت لوروا وتزوج بواحد السيد اللي ما عندوش حتى العائله ديالو. يعني كيف ما كنعرفوا حنايا وكنشوفوا في الافلام دائما الاغنياء خصهم يتزوجوا من الطبقه الراقيه، وهذوك الناس اللي ماشي هما هذوك كيتزوجوا من الطبقه العاديه. يعني سي بون. دونك ما يمكنناش حنا بنت لو روا ولا لا في دان روا تزوج لنا بواحد الفوايو، يعني واحد السيد اللي زقاقي. بوتيتر غالبا يقدر ان غارسون كو تو نو بو با دير ا تا فامي، يعني هو ولد الزنقه، هذا واحد الطفل، واحد الشاب اللي ما تقدريش تقوليها للعائله ديالك. فوالا، وتقولي لهم هكا هاد الهضره هذه كتقولها على اساس ان اونتيغون ما قادراش تقولها. سي بون. فوالا سي لوي كو جيم. فوالا هذا هو السيد اللي كنبغي. جو فو ليبوزي، وباغيه نتزوج بيه. دونك شكون اللي كيقول هاد الهضره دابا حاليا؟ كتقولها لا نوريس، ولكن لا نوريس كتقول لا نوريس كتقول لانتيغون، كتقول لها انا عارفك هاد الدري هذا راه ما عندوش عائله وحشمانه تجي عند عائلتك وتقول لهم ها هو راه هذا هو الدري اللي كنبغيه وراني باغيين نتزوجوا. دونك بحال اللي كتعاير انتيغون. زيد
C'est ça, هادشي ياك سي سا ريبون دونك فونفارون جاوبيني إذن فونفارون هي واحد السيدة اللي متعالية دونك قالت لها ريبون موا فونفارون أنتيغون a encore un sourire اللي دارت لنا واحد الضحكه اللي عاوتاني فاش شافتها كتهضر بحال هكاك بحال اللي كتعطيها واحد الضحكه لان اونتيغون اصلا ما طلقات حتى شي واحد وما طلقات حتى شي امورو ديالها غير كذبات عليا باش ما تقولهاش بانني خرجت ندير واحد المحاوله ديال محاوله ديال انها تدفن الاخ ديالها وي نوريس قالت لها وي نوريس لا نوريس شنو قالت لها تخيل قال داك الجمل كامله وداك الشيء كامل هذا قالته داك الشيء كامل هذا قالته وباش جاوبتها اونتيغون قالت لها وي نوريس بحال اللي كتكون جالسه كتهضر معاك ماماك وكتشتمك درتي شي حاجه ماشي هي هذيك انت كتقول لها امي وبحال اللي ما داياش فيها مع واحد الضحكه ماشي هي هذيك ال دي وي وقالت مع واحد لا فراز اللي هي انت اكسكلاماتيف ميزيريكورد كيسكو سا فو دير ميزيريكورد هي رحماك يعني بحال اللي يا ربي شنو درت انا يا ربي لما ترحمنا جو لي او توت غامين جو لي او هي سلمتها هذا سي لو فيرب افوار مصرف لنا فاش في الباسي كومبوزي ولا لاحظتوا الدراري هاد راه كاين هنا لاكور واخا قلت لكم انا فاش كنصرفوا مع لوكسيليير افوار ما كيكونش لاكور ولكن هنا جات الحاله اللي كيكون الكومبليمون ديال هاد ال سي اونتيغون كتعود لنا على اونتيغون دونك هاد ال هادي كتعود على اونتيغون حيتاش اونتيغون فيمينا ضروري هاد البارتيسيباسيون خصو يكون اكور افيك هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت توت غامين يعني انا استلمتها وربيتها ملي كانت صغيره توت غامين جي برومي ا سا بوفر مير كو جون فوري اون اونيت في جي برومي هي وعدت ا سا بوفر مير يعني واحد الام المسكينه ديالها كو جون فوري اون اونيت في بانني غادي نرد منها واحد الفتاه اللي شريفه اي فوالا وها انت كتشوف مي سا نو فا با سو باسي كوم سا هادشي ما غاديش يدوز بحال هكا هنا عندنا واحد لا كومباريزون سطر عليها ما بوتيت صغيره جو نو سوي كو تا نوريس هنا لا نوريس تولي تفكر راسها بانها غير المربيه وهي كتهضر مع الاميره دونك شنو غتولي تقول لها جو نو سوي با كو تا نوريس انا لست الا مربيتك et tu me traites comme une vieille bête et tu me traites يعني traite c'est le traitement يعني هي المعامله et tu me traites هي كتعامليني بحالاش كوم هنا عندنا كومباريزون عاوتاني une vieille bête comme une vieille bête qu'est-ce que ça veut dire bête معامله اللي كتعامليني واحد المعامله دنيئه يعني واحد المعامله قبيحه bon mais ton oncle يعني هو خالك ton oncle mais ton oncle crayon saura هنا عندنا ton oncle donc عندنا واحد لا ريبيتيسيون ها ton oncle موراها عاوتاني عندنا ton oncle دونك عندنا لا ريبيتيسيون تما ton oncle كتعاود لنا ماشي انافور هذيك لان هذه ما جايش في الاولى الدراري سي بون ton oncle crayon saura هو سيعلم سي لو فيرب savoir conjugué au futur c'est bon c'est le verbe saura je te le promets كنواعدك باش كتواعدها بان الخال ديالها شنو غادي يدير غادي يعرف وكنواعدها بان يعني كتواعدها بانها راه الكريون راه هاد الحاجه راه ما غاديش تدوز عليه اونتيغون سو دان ان بولاس وي نوريس مون اونكل كريون سورا هي مربيتي الخال ديالي كريون غادي يعرف ليس-moi maintenant خليني دابا عليك لا نوريس et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit واش شايفه شنو يقدر يقول quand il apprendra في الوقيته اللي غادي يعرف بانك نتي que tu te lèves la nuit بانك نتي في الليل وخرجتي مع 4 الصباح شنو يقدر يقول لك واش انت حمقى يعني راه فاش غادي يعرف واش عارفه شنو غادي يقول ايمون وايمون اللي هو الخطيب ديالها اي طون فيونسي والخطيب ديالك كار الي فيونسي هنا شنو اللي قالت الدراري تخيل معايا بحال نجي عندكم نقول لك تخيلي معايا واش عارفه واش شايفه شنو غادي يقول لك كريون اللي هو خالك فاش غادي يعرف واش فاش غادي يعرف بانك خرجتي في الليل والخطيب وايمون الخطيب ديالك
هادشي كامل اصلا هي مخطوبه. كنبغي زعما انها دير واحد لانترجيكسيون اللي هو التعجب باش تبين لنا بانها كار الي فيونسي، كار لانها مخطوبه. هادشي غير راها مخطوبه. الي فيونسي اي ا 4 دو ماتان il quitte son lit. هي مخطوبه. دابا مع من كتهضر لا نوريس كتهضر مع لي سبيكتاتور، كتهضر مع الناس اللي كيشوفوا فيها. الي فيونسي مخطوبه اي ا 4 دو ماتان ومع 4 الصباح كيتات. il quitte son lit. كيتات يعني هي خرجات السرير ديالها. علاش؟ pour aller courir avec un autre، باش تمشي تسبق وتجري مع واحد اخر. et ça vous répond qu'on la laisse. وكتجاوبني بانني نخليها، بحال اللي قالت لها انا ليس موا مانتونو، يعني فاش قالت لها خليني عليك. السيده مخطوبه وعماله وخالها كريون ولا صغ الخبار ما عرف شنو غادي يدير ليها وايمون وخارجه مع 4 الصباح وكتقول لنا نخليها في خاطرها. ما يمكنش. quand la laisse ça voudrait qu'on ne dise rien. ما باغياكش تقول حتى شي حاجه. tu sais ce que je devrais faire. واش عارفه شنو خاصني ندير، شنو كان خاصني ندير؟ te battre comme lorsque tu étais petite. قالت لها واش عارفه اني شنو خصني ندير؟ خصني نضربك بحال الا كنتي مازال صغيره. هنا عندنا اوسي اون كومباريزون. دونك بانت لنا لا سين هنا بدات كتوضح لينا. انتيغون نونو tu ne devrais pas trop crier. ماشي واجب عليك انك تغوتي بزاف. tu ne devrais pas. ها انت الدراري عندنا tu ne devrais pas وعندنا tu ne devrais pas. être trop méchante ce matin. ما خاصكش تكوني شريره وقاسيه في هذا الصباح هذا بالخصوص، لان هذا النهار غادي يدوز نهار استثنائي. دونك ركز معايا الدراري. عندي هنا ها الفيرغول، عندي tu ne devrais pas، عندي tu ne devrais pas، وعندي هنا عاوتاني tu ne devrais pas. هي اتر ما داخلاش. هنا عندنا واحد لانافور الدراري، هنا عندنا واحد لانافور. سي بون. دونك هنا غادي نوقف نسالي لا سيونس ديال هذا النهار ان شاء الله تعالى. نتمنى ان الفكره ديال الفيديو تنال الاعجاب ديالكم. الصوره واضحه، كلشي واضح. اللي عنده دي كيسيون يخليهم لي سيغ انستغرام، راه بينت لكم الانستغرام ديالي في النهار. مرحبا بكم تشوفوا وندير لكم واحد الغونديفو افيك اون اوتر فيديو ان شاء الله مع الفيديوهات اليوميه ديالنا اللي غادي نستمروا فيهم ان شاء الله تعالى. يلا مرحبا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.